السلام عليكم متتبعات العزيزات، كنتمنى هذا الفيديو لقاكم بصحة جيدة، احوال طيبة كما العادة وكما معوداكم دائما بالجديد عند اتيلي دريهم. اليوم يا البنات وحصريا جليلبات deux pièces ديال الراندا اللي ما شاء الله على حقهم وطريقهم. بالنسبة للبنات، بالنسبة للفوقاني راه بالكريب والتحتاني موسلين اللي ما شاء الله هماويات فخمات كيجيو راقين. الا لبستي ما عرفتي شنو اللي لبستي، راه ما شاء الله كما راكم عارفين الراندا بهجة ديالها، وما شاء الله دائما الابداع ديال الراندا راه ما شاء الله تبارك الرحمن. ولوينات كيحمقوا، لوينات البنات اللي دارجين دابا في هاد السنة 2026. وكما راكم تشوفوا سيدنا رمضان على الابواب، الله يدخلوا علينا بالصحة والعافية وباش ما تمنيتو، والعيد الصغير كذلك. وراه ما شاء الله من دابا لقدام ما كاين غير موديلات رائعين، موديلات جداد، حاجة غتنسيكم في حاجة. وكيما العادة ودائما كنقولها لكم، هي في مدينة بني ملال والتوصيل جميع الدول. النمرة تنحطها لكم في وسط الفيديو، واللي بغى العنوان بالضبط ديال المحل ديالها ما عليك الا تدخلي لصندوق الوصف. ومرحبا الف مرحبا. كما راكم تشوفوا، شوفوا ليا ما شاء الله هاد اللوين الصراحة كيحمق، وشوفوا ليا الخديمه ديال الحصيرة، شوفوا ليا ما شاء الله ديال الراندا كيف جاية على شكل ورده غزاله ما شاء الله. وشوفوا ليا التطبيق ديال اللوينات اللي مدخلين فيها، الصراحة الله يعطيهم الصحة وخلاص. وشوفوا ليا هاد اللوين كذلك اللي ما شاء الله هماوي، لوين اللي رائع، شي حاجة اللي رائعة. وشوفوا ليا ما شاء الله حتى هي الخديمه اللي دخل فيها هاد الجليلبات هي ديال deux pièces ما شاء الله. كما راكم تشوفوا الخديمه اللي كتكون مخدومة في الطوق هي اللي مخدومة في، هي اللون اللي كيكون في التحت ديال الثوب ديال المسلم اللي ما شاء الله كل حاجة عطينا الحق ديالها. شوفوا ما شاء الله اي لون حبيتي واي لون بغيتي ما عليك الا تسكرينيه وتواصلي في هاد النمرة اللي كنحطها لكم. مرحبا الف مرحبا. وكما كنقول لكم البنات، هي راه في مدينة بني ملال. اللي كاين في مدينة بني ملال او النواحي ديال مدينة بني ملال ما عليك الا تمشي للمحل ديالها، راه محل متكامل من جميع النواحي. كنتي عروسه، خطوبه، تعارف، الكرا، ما عليك البنات الا تمشي للمحل ديالها. راه ملي تدخلي المحل ديالها راه ما غتبقايش تمشي شي محل اخر، حيت ما شاء الله عندها محل متكامل، اي حاجة احتاجتيها غتلقايها عندها. وشوفوا ليا العشاق اللون الاحمر ما شاء الله، وشوفوا الابداع واللوينات اللي داخلين فيهم. وبالنسبة اللي كيعشق اللوينات، يعني جليلبات تكون داخل فيها لوينات، ما عليك الا تدخلي لهذا الفيديو راه ديالك. اللي كتحماق على اللوينات ما عليك الا تدخلي لهذا الفيديو. اللي كتحماق على اللوينات وكذلك الراندا، راه كاملين كنعشقوا الراندا اللي ما شاء الله دائما بهجة ودائما ما شاء الله كتجدد، يعني ما شاء الله دائما فيها الابداع ما شاء الله في الخديمه، الله يعطيهم الصحة كذلك. وما شاء الله شوفوا ليا كما قلت لكم من تحت مسلم، اللوينات اللي داخلين فيها كيخدموا بالطوق وكيخدموا بالكميمات كما راكم تشوفوا ما شاء الله. شوفوا الخدمة ديال الكميمات رائعين. وشوفوا لي عاوتاني البنات هذا اللون كذلك ما شاء الله، يعني ما عليك الا تسكريني اي لون حبيتي ومرحبا الف مرحبا. كذلك هذا اللون الصراحة كيحمق ما شاء الله، غزال حتى هو. كذلك اللوينات اللي داخلين فيه رائعين. خليكم مع هذا الفيديو من الاول حتى الاخر، فرجه ممتعة.